Hi boys and girls and welcome back للحلقة الثالثة من نارنس GW show. Today's episode كانت من المفترض أنها تكون على الإدمانات السلوكية but some stupid ass rapper from the USA triggered me بتصريحاته القائلة بأنه يدي بنته جينيكولوج كل عام باش يشوف if her hymen is still there. and قعدت غير نخمم في لو سوجي، قعدت غير نخمم في I got really obsessed. I spent like 2 nights staying up حتى نزوج 3 نقرا في articles researching on the World's Health Organization database and yeah, this is ندير episode ليها right now. Get this thing off of my chest and move on with my life because if I don't راح نبقى obsessed with it. Anyways, one of you guys اقترح علي المرة اللي فاتت باللي I should structure my episodes more and نعود نوضح كل ما نجي ننتقل من فكرة لفكرة. So I thought that's a really good feedback. I'm trying it this episode. So قسمت الحلقة ل 4 main chapters. في الشابتر الأول راح نحكي على الخلفية التاريخية لمفهوم العذرية وكيفاه تطور من ثقافة لثقافة أخرى، كيفاش بدأوا اختبارات العذرية وكيفاش كل ثقافة دارتهم. في الشابتر الثاني راح ندير مراجعة على الأدلة العلمية الحالية حول اختبارات العذرية وأسكو عندها قبول في المجتمع العلمي ولا لا. شابتر 3 راح نحكيو على كيف اختبارات العذرية تنتهك حقوق الإنسان. and شابتر الأخر راح نحكيو على بعض الاستراتيجيات والحلول اللي نقدروا بها نحاربوا ظواهر كما هذه. Alright, let's dive in. الفصل الأول، الخلفية التاريخية للعذرية واختبارات العذرية. بعض المؤرخين يقولوا بلي العذرية كمفهوم ظهرت من 5000 ل 10000 سنة مضت مع ظهور الزراعة. يسميه الموديل هذا فرضية الأبوة والملكية، معنى أن الأب كان يستعمل بنته العذراء كوسيلة لتحقيق هدفين: واحد أنه يضمن أن سلالة العائلة تستمر، ثاني حاجة باش يحقق رابطة قانونية بين العائلتين، عائلته هو وعائلة اللي راح يزوج بنته ليها. هذا العقد القانوني راح يعطي العائلتين power، أرض، سمعة and peace، ما يتحاربوش في بعضهم. شرط أنه بنتهم ما تجيبش أولاد أخرين من عند راجل من غير هذاك اللي راح تتزوجوا، و this is why مدوا أهمية ياسر أنه تكون طفلة عذراء، يعني يقل احتمال أنها she may cheat on her husband. الأمر كان منتشر بزاف في حضارات كيما مصر واليونان بكري، بصح في حضارات أخرى كيما the Amazons في السيثية مفهوم العذرية كان completely different. كان مصطلح عذراء يطلق على أي وحدة اللي مازال ما قتلتش راجل in a battle. إذن يعتبرهم pure enough أنهم يتزوجوا. if she couldn't kill a man راح تبقى virgin and ما تتزوجش حياتها كامل. في شمال إفريقيا وخاصة في تونس قديما كانوا يجيبوا النساء اللي ما همش متزوجين and يحطوهم in a death battle، جونغ يقسموهم لدو جروب ويخلوهم يقتلوا بعضهم with sticks and stones. الجروب اللي ما يموتش يطلق عليه مصطلح عذراوات. بركا انفوتوا الاختبارات العذرية، ما هوش باين اكزاكتومون وقتها وكيفاه بداو، مي كاين تاريخ طويل ومعمر بأساليب مختلفة وين الناس تستاو العذرية تاع البنات. مثلا في العصور القديمة للإغريق كان كاين مفهوم منتشر أنه البنات اللي who didn't have sex نورمالمون يكون عندهم small pink pointy nipples، وكل البنات اللي عندهم experience يعود عندهم dark and large nipples. كان ظهر ما يعرف ب the Roma Virginity test. كانوا أفراد من عائلتي العريس والعروسة يحضروا the ceremony of marriage. بس كانت بان لهم كاين some sort of a gland in a woman's vagina اللي تفرز liquid John when she is first penetrated. بعد المرة الأولى it never happens again. أما في العصور الوسطى قولوا هكاك في 1200 كان كاين واحد الكتاب it's a funny book اسمه Women's Secrets. This book
served كدليل لتحديد عفة المرأة من خلال سلوكها. What's funny about it is هذا الكتاب كان مكتوب للطباء باش يحدوا اسكو المرأة راهي فيرج ولا من المظهر تاعها ومن السلوك تاعها بلا ما يتوشيوها. باش تكون وحدة a virgin, this book says لازم يكون عندها and I quote shame, modesty, fear, a faultless gait and speech, casting eyes down before men. en même temps قال لك بلي كاين نساء خباثة they can somehow يقدروا يقلدوا هذا السلوك. so وش تدير؟ روح شوف لي زيورين تاعها. the virgin يكون her pee clear and lucid alors que corrupted women have muddy urine. سبب آخر for you girls to stay hydrated, it's a sign of your purity and virginity. كاين ثاني some doctors اللي كانوا يقيسوا القطر تاع جبهة النساء and يكومباريوه مع القطر تاع الرقبة نتاعهم. كاين ثاني the belief اللي مازال كاين عندنا حنا حتى دركا باللي on your first time you have to bleed and you have to stain الفراش بهذاك الدم. كاين ثاني the vagina size test يقول لك virgins ما يكونش الفيجينا تاعهم كبار من one finger. married women يكون at most 2 fingers and women اللي جابوا الولاد يكون 3 fingers and more. كاين ثاني this really common myth in Europe في القرن التاسع عشر. it really fucked things up. يقولوا هذا virgin cure myth. people used to believe باللي كي يكون عندك أي مرض في أعضائك التناسلية if you have sex with a virgin it can cure anything. It was so common that men back then كانوا يغتصبوا البنات الصغار غير كي عاد virgin باش يبراو. بيوت الدعارة كانوا يجيبوا البنات المعوقين اللي نورمالمون واحد ما يقيسهم and sell them as treatment for الأمراض المنتقلة جنسيا. Of course هذه الخرافة only made things worse because سببت انتشار الأمراض المنتقلة جنسيا even more خاصة في نهاية القرن العشرين in the UK. Moving on to chapter 2 مراجعة لآخر الأبحاث العلمية. First of all قبل ما نحكيو على آخر الأبحاث نحكيو الساعة على وش هما الاختبارات اللي راهي تمارس في الوقت الحالي، يعني اللي يديروها الطب باش يمدوا الوحدة شهادة العذرية كالكسوا قبل ما تزوج ولا هكاك برك. أكثر تقنيتين منتشرين هما فحص غشاء البكارة واختبار الإصبعين the 2 fingers exam. فحص غشاء البكارة aka the inspection of the hymen هو أنه طبيب يشوف الغشاء كيفه داير، يشوف حجم الفتحة اللي فيه، يشوف اسكو فيه زعما باش يقولوا تقطيعات scars. 2 fingers exam كما يدل اسمه هو أنه الطبيب يدخل إصبعين داخل المهبل باش يتستي الليونة نتاعو زعما indicator of ممارسة جنسية سابقة. نحكي درك على رأي الأبحاث العلمية في هذه الاختبارات. والفيرست اوف الشيء اللي راح نحكيه كامل راح مبني على آخر systematic review تندار في الموضوع هذا. It was in 2017 and you can find the link in the description box because I came with receipts. Yes I did. ما يخص شكل ولا مظهر الغشاء ما كاين حتى ايتود من اللي لموهم في هذا الريفيو قدرت تثبت باللي راهو مؤشر على الحياة الجنسية للفتاة. علاه؟ خاطره شكله بزاف متغير كلكسوا من طفلة طفلة ولا عند نفس الطفلة في مراحل مختلفة من عمرها. خاطرش شكله يتبدل بنسبة الاستروجين اللي في الجسم بالعمر بالاكتيفيتي فيزيك اللي راح يدير فيها بلا بوزيسيون تاع الاكزامان التركيبة النسيجية نتاعو في حد ذاتها. some girls عندهم غشاء اللي يكون إلاستيك، أخرين يكون عندهم ماهوش إلاستيك، others يكون عندهم خشين، أخرين يكون عندهم رقيق and so on. ما كانش إيماج تيبيك يقدروا يحكموا عليها قال this is what a virgin hymen looks like والباقي كامل اللي abnormal ما همش virgin ما يقدروش يحكموا because ما كانش إيماج تيبيك. ومن غير هذا الغشاء راه نسيج حي بمعنى أنه كما أي عضو في جسمك نهار تجرح or something it will heal يبرى من بعد.
le terme intact hymen ما عنده حتى قيمة في الوسط العلمي and même تشريحيا it should not be used. normalement الأطباء ما يستعملوش المصطلح هذا. and البعض منكم قادر يسقسي what about النزيف اللي يصرى في your first time. well مش كل البنات يصارلهم نزيف on the first time and même يصرى it doesn't necessarily mean بلي the hymen is injured. قادر يعود نزيف من المهبل بحد ذاته because high chances your man went full Heisha mode on you. sorry girl. as for the second test the two fingers test you should know بلي المهبل راه عضلة للحجم والشكل تاعها ثاني هو بزاف متغير من طفلة لطفلة and عند نفس الطفلة. بوزيسيون لي زهرمون الدورة الشهرية even stress يقدر يبدل الليونة والحجم نتاع المهبل من الداخل. so yeah there's that on that. and what's funny كاين دي زيتود وين نلقاو حوايج انورمال كلكو سوا في الهايمن او في الفاجينا and بعد ما عادوا لهم التست هذو they completely disappeared or لقاو نتائج مختلفة. that on that بغيتش ندخل ياسر في لي ديتاي تاع لي زيتود وكيف داروهم وعلى من داروهم تقدروا تلقاهم كلها بالتفصيل الممل جدا في اللينكس in my bio. وش من bio what the fuck what's wrong with you I mean in the description box. النقطة الثانية هي عواقب هذه الاختبارات. قادرة تكون جسدية قادرة تكون نفسية and قادرة تكون both. المستوى الجسدي خاصة في اختبار الإصبعين يكون un examen invasive puisque راه يخترق في عضو من أعضاء الجسم donc قادر يسبب تروما سانيومون نزيف and infection locale ولا حتى infection كيما ال HIV ولا les maladies sexuellement transmissibles puisque كيكونوا يديروه مثلا في المناطق النائية عادة يكزامينيو بزاف بنات ضربة واحدة وما يبدلوش لي غون دونك لي زانفيكسيون ينتقلوا فاسيلمون. من الناحية النفسية في أغلب الحالات هذه الامتحانات تكون بدون موافقة الفساد دونك راح يكون كاين خوف راح يكون كاين ستريس يكون كاين إحساس بالإشمئزاز من النفس ومن الغير. just imagine your most private parts اللي أقرب الناس ليك اللي هما your parents ما يقدروش يشوفوهم يجي واحد who is a complete stranger يجي and he looks at it and he touches it etc etc. لما نحكيو على الستيغما اللي تسببها هاد الامتحانات للطفلة وان شي سواديزون ما تنجحش في هاد الامتحانات دمر لها حياتها الاجتماعية her marriage life علاقاتها الأسرية مام حياتها المهنية and في حالات extreme even death to زعما يصلوا العار ولا مام الانتحار. الفصل الثالث حقوق الإنسان التي تنتهكها اختبارات العذرية. 1. الحق في الحماية من التمييز الجنسي. I don't think أي واحد فينا سمع كاش خاطرة باختبار عذرية للرجال. That raises questions. ثانيا حق في الحياة كما قلت قبل كاين في some extreme cases عائلات وقبايل يقتلوا بناتهم اونكا يفشلوا في الاكزامان هذا ولا البنات يروحوا يسويسيديو باش ما يخضعوش للاكزامان هذا. 3. الحق في الخصوصية الكرامة and physical integrity انه يحرم الفتاة من حقها في انها تتخذ قرارات مستقلة بدون ضغط من اي انسان فيما يتعلق بجسدها وكيف تتصرف فيه واسكو اصلا تخضع لهذا الاختبار ولا لا. 4. الحق في عدم التعرض للتعذيب للعقاب وكل انواع الممارسات اللا انسانية والمشينة and this is especially important خاصة لضحايا الاغتصاب. imagine واحدة who just survived حكاية اغتصاب and يدوها غصبا للطبيب باش يدلها شهادة
تثبت أنها تعرضت للاغتصاب. and basically وش راهو صار هو إعادة محاكاة ليفينمون اللي فاتت به. a stranger who is looking and touching her private parts. هي رايحة تعاود تعيش هذيك التجربة حرفيا، الشيء اللي قادر يزيد من حالتها النفسية وما من الجسدية سوءا. 5. الحق في أعلى درجة ممكنة من الصحة. بما أن هذا التست يعرض المريضة لخطر الإصابة بعدوى، بالتهابات، وحتى السيدا أو كاش أمراض أخرى تنتقل جنسيا لا قدر الله، فإنه راح يبقى وصمة عار في جبين كل طبيب يمارسه. أنه أولا وقبل كل شيء ينتهك أول مبدأ لمهنة الطب اللي هو first do no harm، يعني ما دامك ما تقدرش تفيد الإنسان هذاك ما تزيدش عليه. سادسا ينتهك حق الطفولة في حالة ما مورس على طفلة أقل من 18 سنة. الفصل الرابع والأخير some solutions and strategies to end this shit. بونس با كل حل لهذا النوع من المشاكل راح يكون على عاتق فئة واحدة من الناس برك، مي بلوتو راح يكون تعاون بين فئات متعددة، مي كل واحد في المجال نتاعو. يخدموا في قطاع الصحة عندهم مسؤولية نتاعهم، صناع القرار والسياسات تاني عندهم مسؤولية في هذا الأمر، وإحنا ككميونيتي عندنا مسؤولية في التوعية، في أن نعلموا بعضنا، في أن ننشر الثقافة. and I'll get to each one in more details. أول شيء الناس اللي تخدم في قطاع الصحة، not only هذا my field and الأولوية نتاعي but هما اللي راهم يديروا في هذه الاختبارات من الأساس. and I think باللي عمال قطاع الصحة هما أول كونتاكت يصرى بالمرأة اللي تكون ضحية تاع اعتداء ولا ضرب ولا اغتصاب أو غيره. أول حاجة تديرها المرأة هذه أنها تروح للسبيطار. دونك I think راح يقيسوا المرأة في مرحلة حساسة جدا، سي بورسا للدور تاعهم ياسر يهمني. يجوز أنواع من الأطباء when it comes to these tests، كاين اللي صح يامنوا باللي عندهم مرجعية علمية because that's وش تعلموا في مدارس طبية، and كاين اللي يديروهم for the money. This is why I think it is crucial to update شرانا نقراو in med school because كاين فجوة كبيرة بين the current scientific data and وش رانا نقراو حنا. إذا our schools ما وفروناش هذا الشيء راح تبقى مسؤوليتنا الشخصية to really seek the latest data because after all مريضك عنده حق عليك، وهذا الحق هو أنك تعلم نفسك تكون the best doctor you can be. And always remember do no harm. in case جاتك قضية اغتصاب، دورك مش أنك تمد justification médico légal باللي الاغتصاب صار صح. your job as a doctor is to comfort her both physically and psychologically. It's also من واجبك كطبيب أنك تقول للمريضة نتاعك and her whole family إذا جاو هما ريكوستاو أنها تدير this exam باللي c'est un examen inutile، باللي ما عنده حتى مصداقية علمية. إذا حبيت تزيد الخير you can launch with your colleagues social campaigns باش تعلموا الناس sex education reproductive health وما له علاقة بهذه الأمور. ثانيا فيما يخص صناع القرار I think أنه من واجب الحكومة والسلطة التشريعية أنها تدين هذا النوع من الممارسات، ثم أنهم يقترحوا مشاريع قوانين لتعاقب أي إنسان سواء كان طبيب ولا يمارس هذه الاختبارات quel que soit in the private or the public sector. في حالة مشات هذه المشاريع وعدد قوانين صح it's their duty أنهم يسهروا على مراقبة تنفيذها، مش تبقى حبر على ورق. It is also من واجب السلطة to sponsor
campaigns تاع التوعية الأمور كما هذه. أما كcommunity كمجتمع I think it is our fault in the first place اللي قبلنا ممارسات كما هذه. So it is من مسؤوليتنا ومن واجبنا أن نواجههم. First of all لازم نحكيه في الموضوع. I think واحدة من أهم الأسباب اللي راه بزاف منتشر أنه جامي حكينا فيه and مديرينه كشغل مسلمة كشغل حقيقة مطلقة جامي ريحنا and we questioned why are we doing this. like إذا كل واحد فينا قبض إنسان قريب منه وقاله أروح ريح طه نحكيه شوية why do we believe in this. علاش نديرو في حوايج تضرنا أكثر من تنفعنا. ها هي آخر الأبحاث العلمية ايش راهي تقول. ها هي علاش هذه الممارسات لا أخلاقية. ها هي كيفاش راهي تضر في إنسان أكثر من راهي تنفعهم. and this way we can change the entire community. like انت يكون عندك تأثير على واحد قريب عليك وهو راح يأثر في الناس قريبة عليه اللي in their turn راح يأثروا في ناس أخرين and so on. هكا نبدلوا الناس كامل. talk about it with your friends in your school في حومتك on your social media platforms نحكيو فيها برك. we just need to talk about it. ثاني شيء لازم ندعمو كل طفلة who went ولا رايحة تمر بهذه التجربة. we need to show them absolute support. even take action in convincing people who are forcing them to do it. and لازمنا نخمم مسبقا كيف نتصرفوا في حالة واحدة قريبة منا اضطرت أنها تخضع لهذا الفحص. and never ever judge or stigmatize anyone كالك سواء طفل ولا طفلة because قيمة الإنسان ما هيش in a piece of tissue ما هيش في his or her virginity. it's واش راح يقدم للعالم. how is he making the world a better place. alright, that's it you guys. thank you for listening حتى هذه النقطة. I know حكيت ياسر بصح I still feel like كاين بزاف حوايج نسيتها. share this podcast with your friends and always remember do no harm, don't judge anyone, and protect our women, protect our youth. And thank you again.